تخلصنا، عطاونا هاد ال badge هذا. فيديو ناقص 18 خوت. ماشي غير جو، قال لك اكبر Aquaventure في العالم. Yes! Oh my God! Oh my God! So stay tuned. ترى شوف كويس. واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غدوزوا معنا واحد النهار خيالي كما كتشوفوا معايا. الله، اليوم غتاخذوا معنا ان شاء الله شي فيديو يا سلام سلام. احنا يلا وصلنا دابا الخوت. الصراحة الاجواء كيف ما كتشوفوا معايا يا سلام سلم. غادي نمشيو نقطعوا ال ticket ديالنا الخوت وغادي ندخلوا. عرفتي اليوم غدوزوا معايا شي نهار عالمي خيالي ان شاء الله يا رب. بقاو معايا حتى الاخر، وكيف العادة الخوت، انستغرام ديال اللي مازال ما abonné ش فيه غادي نخلي لكم هنايا، اللي هو اللي كنلوح فيه ستوريات قبل ما ن poster الفيديو، ونشوفوا لداخل. دابا كنتسناو يعطيونا ال ticket ديالنا الخوت. ترى بالنسبة لل price الخوت 228 درهم، ولكن 20 درهم، 20% discount. ودابا غادي نقلبوا الخوت على locker فين نحطوا حوايجنا ونبدلوا حوايجنا باش نوليو بحال هذوك الناس اللي. Let's go. السلام عليكم. عليكم السلام. ماشي غير بوحدي الخوت، جيت انا وواحد البنت كنعرفها، جينا باش نعيشوا هاد اللحظات اللي كيعيشوا هاد الناس هادو. بقاو معانا. حنا خلصنا، عطاونا هاد ال badge هذا، هذا هو اللي كيخليك تدخل لاي بلاصة. Let's do this. المهم الخوت، اول حاجة قبل ما نبدا الفيديو، فيديو ناقص 18 الخوت، غادي تشوفوا شي لعيبات ماشي حتى ليه، so لا اتحمل المسؤولية الخوت. صراحة الاجواء amazing، والشمس الخوت راه دايرة حاله، الله يبارك. نوريكم بعدا الاجواء كي دايرة، نشارك معكم الاجواء. لا كيعطيوك هاد اللعيبة هذا الخوت باش ندير في راسي طرق ولا الصق ال GoPro. شو الاجواء الخوت، الله يبارك. خوت، بغيت نشارك معكم واحد اللعيبة البلاصة اللي فيها انايا. على ما كاتبين الخوت هو مجمع فندقي سياحي ضخم موجود في دبي، حنا عارفينه كاين في دبي الخوت. قال لك السي تم الافتتاح ديالو في 2008، هو مشروع ديال واحد الراجل من جنوب افريقيا، هو اصلا كاين على نخله الجميره. خسر فيه هذا الانسان هذا 1200 مليون دولار. Hello. You're going for slides? Yeah. Stick is not allowed. Okay, I will remove this one. Remove and mobile also is not. كان وقع علينا الخوت واحد ال plan، اننا قال لنا حيد ديك ال tripod ديال الكاميرا، قال لك حيدها الخوت. صراحة الاجواء يا سلام سلم. يلا الخوت غادي نجربوا هاد المصيبة. اول حاجة غادي نبدا بها، وراني كنخاف الخوت بزاف، اقسم بالله تخايف، اقسم بالله تخايف الخوت. If I will die, it's your fault. So الوالدة كنموت عليك، خالتي الله يخليك ليا، كده كان. العائلة كاملة، خوتي وصحابي راكم تما، خاصنا نشدو الصف معاهم. هادي هي الخوت اللي غادي نجربو، كيسدو عليك. شو الخوت شحال كبيرة هاد البلاصة. ماشي غير جاو، قال لك اكبر Aquaventure في العالم. شحال ديال الناس الخوت كيتسناو، غادي نتسناو معاهم. الاجواء جد رائعه، الله يبارك. ساعة غيرنا الراي ديالنا، ما غاديش نمشيو لهادي، تندوزو هادي سهلة شوية ومن بعد غادي نمشيو نجربو هادي. 1 2 3. Let's go! عشرين نموت عليكم. ايوه صراحة يا سلام. دابا الخوت غادي ندير واحد ال cover هنا على راسي وغادي نعلقكم دابا، بلاتي نوريكم l'affaire كيفاش. Two. دابا الخوت كيف شفتوا معنا، يلا جربنا هاد اللعيبة هادي، الصراحة كانت يا سلام سلم. بقاو معنا غادي، عرفتي اليوم ما كاينش الراحه، ما كاينش الراحه. خذ لك شي قهيوه وحط لك ما خاصني، تفرج مع راسك. ومن دابا الخوت كنتمنى تشجعونا غير ب les commentaires، ما بغيتش والو الخوت، ب les j'aime فرجه ممتعه. احنا الخوت دابا مازال كنتسناو، بنادم بزاف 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 بزاف. بقاو معنا. No, oh my God. Not yet. Oh my God. Oh my God. Oh, it's just. Sorry. Mama. Your mommy knows. Oh my God. Mama. Mama. I don't know. Oh my God, that was extreme. This one is amazing. Oh yeah. صراحة البلاصة الخوت نتمنى لأي واحد يجي ليها، الصراحة بزاف. Why? Can I sit there? Because I will take picture. Oh, it's okay. Sorry. I'm so sorry. Huh? How will I? Should we do like this? It's better. I'm scared. Why I'm always here? I cannot see it. You will see in video. But Pray you for are me. the one you will go by back. It's not easy, you know? Yeah. Now I'm scared. I don't know how. And I will keep it. Just put it here. Yeah. We'll be fine. Oh my God. No. Oh, it's not easy. It's easy. It's not. It's easy. No. One hand. Yeah. Oh my God. Take it. وهاد التجربة اللي فيها حنا دابا من أحسن التجارب اللي نقدر نقول لك جربت في حياتي الخوت، اللي تقدر ترتاح وترولاكسا فيها ديال بصح. وتشوف الخيال. علاش قلت الخيال الخوت؟ لان هاد البلاد بدات من والو، من صحراء، حتى رجعت دبي او بصفة الجامعة الخوت الامارات العربية المتحدة واللي حنا فيها دابا. وهاد البلاصة اللي فيها حنا دابا الخوت هي Aquaventure دبي، الاكبر في العالم، وهذا غير شوية من بزاف اللي حققته هاد الدوله، انها دبي الخوت. نتمنى اي واحد جا لهاد البلاد يزور Aquaventure دبي. Look, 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 look. Let's go. واش العشير، لاباس عليك؟ هاني، كلشي مزيان؟ هو ترى شي بويس، سبحان الله، ما شاء الله. Oh my God, it's so dark! Oh my God! It's not that high, it's that high! It will move because of the water. Just enjoy. ودابا الخوت غادي نجربوا slide. Good. ودابا الخوت غادي نمشيو هنايا، غادي نشدو هاد اللعيبة هنايا باش نطيرو. يلا غادي ندخلو من هنا. Are you ready? Yes, I'm ready. Let's go. Let's go. انا غادي للعشرين والعشرين. ايوا، Let's do this. ايوا. Are you still in? Bye! And we finish it. صراحة الخوت، هادشي اللي شفتو معانا غير شوية من بزاف. من قبيلة وحنايا كنتصورو، غير يرى فيه واحد الجوع الخوت، يا سلام سلم، جيعان. هادشي نعمر الكريشه دابا وتكملوا معايا النهار. ويلي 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 ويعطي. خوت، ضربوا لي على البحير، الله يبارك، بحير. شو الرملة الخوت كيف داير، بيضة، والبحير يا سلام الخوت. عندك هنا فين تقصر كره mini foot، عندك هنا فين تقصر التنس ال raquette، عندك هنا فين تقصر ال volleyball، عندك هنا تكري هاد اللعيبات هادو، وهنا فين ت relax. وكما كيبان لكم لهيه كاين برج العرب. Enjoy. وهذا الخوت كان هو النهار ديالنا. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وتكونوا عشتوا معنا التجربة اللي اول مرة كنعيشها الصراحة في حياتي، بلاصة اللي خيالية بزاف، تبارك الله ما شاء الله. نتمنى اي واحد جا لدبي يجي لها يجربها. غادي نخلي لكم ال location تحت في ال description، وغادي نخلي لكم الثمن ديال البلاصة وحتى ال link اللي بغيتو تدخلوا تبوكيو ال ticket تاعكم. وان شاء الله الخوت نشوفوا في الفيديو الجاي، نشوفوا في تجربه اخرى ان شاء الله يا ربي. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة الخوت، ما تنساش راك كتعيش غير مرة واحدة في حياتك، so عيشها كيف بغيتي انت، ماشي كيف بغاو. سلام.